اصور ايه يا عم؟ اصور ايه؟ طب تعالى نمشي طيب نرجع. لا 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 يلا يلا. عايزين امي يا جدعان، البلد راحت يا جدعان والله. البلد راحت. البلد راحت. البلد راحت. مش مؤسسات او حصل يعني ايه حصل؟ عايز ايه؟ عايز ايه؟ عايز ايه؟ ايه ده؟ دي ورا ايه؟ دي ورا مين؟ عربية الحرس، عربية الحرس، عربية الحرس. يا ديني امي البلد راحت. البلد راحت اقسم بالله والله العظيم راحت يا جدعان. راجعة ولا حاجه؟ الوزير اهو، الوزير اهو. عايش يعني؟ اهو اهو. لا عايش اهو اهو. واخدينه ماشيين اهو اهو. لابس البدله ده شايفه؟ اهو هناك اهو. عند الكشك اهو عند ايوه عند الكوش. عشان كده قعدوا يضربوا نار في الهواء الاول ولا ايه؟ مش محبب. رايحه فين؟ رايحه فين؟ ايه؟ ايه؟ استني بس. طب استني اصبري. عايز ايه؟ عايز ايه؟ ما حدش عاد ما تعديش. ما تخافيش يا ستي، القضيه مفيش حاجه. مفيش حاجه. مطاف يا باشا، المطاف يا باشا، المطاف يا باشا اي بتاع كده ونطفيه احنا. طيب طفي احنا يا باشا. طيب يا عم لا تطفي ولا تعمل يا عم. بص مشي اصلا. لا تطفي ولا تعمل يا عم. ريح. حريق وانا طفي العربيه دي. طيب حرام كده طفي حريق مين يا عم؟ يا عم خليك بعيد يا جدعان. حرام كده يا جدعان والله.